الرئيس ديال مركز التنميه في الOCDE، كما انه كان حاضر الان بيننا مستر بيدرو لويس ناسيمنتو سيلفا، اللي هو المعهد العالمي للإحصاء، واللي نديرو سنة 2017 سيكون معه تنظيم المؤتمر العالمي للإحصاء بمراكش. كما أود أن أخبر الحاضرين بأن السيد مسيو جان لوك تافرني، اللي هو المدير العام ديال المعهد الوطني الفرنسي للإحصاء والاقتصاد، واللي هو واحد الشريك ديالنا الأساسي، عندنا شراكة مع لينسي لمدة 30 سنة. الآن حضر، عاد جا من فرنسا وحضر معنا وغادي نتكلم بعد قليل، ولكن أريد أن أحييه بحضوره بيننا، وأحيي فيه لينسي، وأحيي فيه هذه الصداقة القوية التي جمعت مع المندوب السامية للتخطيط 30 سنة. أصبحت معها قضايا مشتركة، واهتماماتنا اهتمامات مشتركة، وهمومنا همومات مشتركة. فهي ممكن نقولوا أن بيننا وبين لينسي علاقات أخوية وعلمية ستبقى دائما عنوان العلاقات المتميزة الموجودة بين الجمهورية الفرنسية والمملكة المغربية. فشكرا وتحية لمسيو جيوفانيني، وإن كان ما حضرش معنا، مسيو بول بليتزيني، مسيو بيدرو لويس ناسيمنتو سيلفا، ومسيو جان لوك تافيرني. فأحييهم. وأعطي الكلمة لأخي وصديقي وعزيزي ورئيسي في مجلس الاقتصادي والاجتماعي والبيئي، سي نزار بركة، ليتقدم مشكورا، ولكن اعتمد على أنه لن يبخل علي بعذر بأن ما كان مني من تفريط نظرا للتعب والصلاة على النبي، ولكن تعرف التقدير الخاص اللي عندي ليه، والتقدير الخاص للمندوبية عندها ليه، والتقدير الخاص للمغرب والحكومة المغربية لها ليه. والسلام، فليتفضل مشكورا. يسعدني غاية السعادة أن أشارك في افتتاح هذه الندوة العلمية الدولية التي تنظمها المندوبية السامية للتخطيط تحت الرعاية السامية لصاحب الجلالة الملك محمد السادس حفظه الله، تحت شعار إحصائيات أفضل من أجل حياة أفضل. واسمحوا لي بهذه المناسبة أن أتوجه بجزيل الشكر إلى أخي وصديقي أستاذ أحمد الحليمي العالمي، المندوب السامي للتخطيط، على كلماته الرقيقة في حقي، وعلى دعوة المجلس الاقتصادي والاجتماعي والبيئي إلى هذه التظاهرة الهامة ليشارك مجتمع الإحصاء على الصعيدين الوطني والدولي في الاحتفال باليوم العالمي للإحصاء. وإنها لمناسبة سانحة للوقوف على حصيلة ما تحقق في منظومتنا الإحصائية من تطور إيجابي، والارتقاء بهذه المنظومة الارتقاء بهذه المنظومة إلى المستويات الدولية المعترف بها، وما ينبغي كذلك تطويره والعمل به، خصوصا أن بلادنا تسير بخطى ثابتة تحت القيادة الرشيدة لجلالة الملك محمد السادس حفظه الله نحو أولا توطيد مسارها الديمقراطي والمؤسساتي، وتقوية النموذج التنموي المتوازن والمتضامن الذي نتطلع إليه جميعا. أصحاب المعالي والسعادة،
حضرات السيدات والسادة، إن المجلس الاقتصادي ولا يطلع كما تعلمون بمهمة إنتاج الإحصائيات، ولكنه مؤسسة دستورية مستقلة تتولى إبداء رأي المجتمع المدني المنظم حول التوجيهات والمشاريع والسياسات العمومية في مجالات المتعددة المعتمدة والمرتبطة بالجوانب الاقتصادية والاجتماعية والبيئية والمؤسساتية، وهي في حاجة مستمرة إلى ما يصدر عن المؤسسات الحكومية والمؤسسات العمومية والبحثية والمراصد الوطنية والدولية من أدبيات رمادية وإحصائيات دقيقة ومؤشرات مركمة وغيرها، وذلك حتى يتمكن من إنجاز التقارير وبلورة الآراء ودراسة القضايا المحالة إليه بما يقتضيه ذلك من موضوعية في التشخيص والتحليل وإجرائية في اقتراح التوجهات والبدائل الواقعية والقابلة للتنفيذ. هذه الخبرة الإحصائية حاضرة كذلك في التركيبة التعددية للمجلس، كما يتجلى في عضوية السيد المندوب السامي للتخطيط والسيد والي بنك المغرب والسادة رؤساء هيئات وطنية أخرى معنية بإنتاج المعطيات الإحصائية، لا سيما في مجالات التنمية البشرية والتكوين وحماية الاجتماعية والتغطية الصحية والتقاعد. وفي هذا السياق يأتي التقرير السنوي الذي يعده المجلس ويرفعه إلى جلالة الملك أيده الله حول تطور الحالة الاقتصادية والاجتماعية والبيئية ببلادنا بمنظور المجتمع المدني المنظم، ثمرة للتفاعل والحوار بين مختلف الفئات والحساسيات والتجارب السوسيو-مهنية المكونة للمجلس، بحيث يتم الانطلاق من المؤشرات الإحصائية في تحليل هذه السياسات العمومية وتتبع وتقييم منجزاتها والتنبيه إلى النقط اليقظة، مع اقتراح كذلك التوصيات الملائمة في إطار مقاربة مندمجة وتشاركية ومستدامة تترجم وجهة نظر المجتمع المدني المنظم. واستنادا كذلك إلى مرجعية الميثاق الاجتماعي الجديد الذي أعده المجلس، يشتغل المجلس بالتعاون مع شركائه المؤسساتيين وفي المجتمع المدني على وضع لوحة قيادية مندمجة بالمؤشرات الأنسب والأنجع لخصوصية القضايا والإشكاليات التنموية التي تتم معالجتها، ولا سيما فيما يتعلق بفعلية الحقوق الإنسان، خصوصا الجيل الجديد من الحقوق التي تم إدراجها في الدستور الجديد للمملكة، وكذلك المؤشرات المرتبطة بالتنمية المستدامة وبالجهوية المتقدمة، وكذا بلورة مؤشرات جديدة تمكن من قياس وتتبع وتقييم المصادر الجديدة للثروة الإجمالية في مختلف أبعادها المادية وغير المادية. وبالطبع تعد المندوبية السامية للتخطيط مع بنك المغرب شريكين أساسيين لتحقيق كل هذه الأهداف والمشاريع. أصحاب المعالي والسعادة، حضرات السيدات والسادة، لا شك أن قيمة المعلومة الإحصائية لا تكمن فقط في مدى دقتها العلمية ودوريتها واحترامها للمعايير المعتبرة المعمول بها على الصعيد الدولي، ولكن قيمتها مرتبطة كذلك بقدر مساهمتها في بناء مجتمع الثقة وإضفاء المصداقية على الفعل العمومي، حيث يجد فيها المواطن صورة قريبة من معيشه وظروف حياته وانتظاراته وتطلعاته، مما يحفزه على المشاركة والانخراط فيما يترتب عنه من استراتيجيات إصلاحية وسياسات تنموية. إن هذه الثقة وهذه المصداقية لا يمكن أن تأتي دون تيسير وتعميم الولوج إلى المعلومة الإحصائية كحق دستوري أمام الأفراد والفعاليات والمؤسسات،
وتسهيل مقروئيتها واقتسامها وتحسين المواطن بمساهمتهم الأساسية في صيرورة إنتاجها واستهلاكها، وأخذا بعين الاعتبار التحولات الحقوقية والديمقراطية التي تشهدها بلادنا، ومواكبة حاجيات التطور الاقتصادي فيما يهم المعطيات المفتوحة لوبن داتا والمعطيات الضخمة بيج داتا وغيرها من المجالات الاقتصاد الرقمي. إنني على يقين بأن العروض والتدخلات المبرمجة ضمن هذا اللقاء كما استمعنا إلى ذلك منذ افتتاح هذا اللقاء المهم سوف تنصب على هذه القضايا وقضايا أخرى ذات أهمية من خلال استعراض أهم التجارب الوطنية والدولية والنماذج والتكنولوجيات المعتمدة في إنتاج الإحصائيات ومعالجتها واستغلالها، وكذا تسليط المزيد من الضوء على الدور الذي يطلع به مجتمع الإحصاء كشريك أساسي في مسلسل اتخاذ القرار، وكذلك ترجمة مبدأ ربط المسؤولية بالمحاسبة، وكذلك مبدأ أساسي وهو المشاركة المواطنة في مواجهة التحديات التنمية المستدامة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.